السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي كان يسأل عن دينامو الليكزيس حق الدركسون. طبعا شغلة جدا بسيطة، تفك الدينامو. اختصار الوقت فكيت الدينامو جهزته عشان تصوير ما ياخذ وقت. هذا الدينامو حق الدركسون. الخراب دائما تخرب القطعة هذه هي القطعة اللي تخرب دائما، اللي هي الحديدة الطالعة هذه البارزة، هذه هي. فالموضوع جدا بسيط. تقوم انت تاخذه عند اي محل الكترونيات، او اذا انت تعرف في البيت تلحم الخط الاحمر. هذا هو الخط الاحمر، السلك الاحمر، هتلحمه مع القطعة الذهبية هذه اللي جنبها. هذه القطعة الذهبية، شوف كلنا سوا. هذه القطعة الذهبية، الخط الأحمر مع القطعة الذهبية هذه اللي جنبها، اللي فيها ليش؟ اللي فيها الفحمات حق الدينامو. بس وخلاص، ويشتغل الدينامو زي الحلاوة، 2-3 زي الحلاوة، ولا عاد يخرب ثاني مرة. بس هذه هي. شوف هذه بنطة النحام مع الخط، مع ايش؟ مع الذهبي، الخط الذهبي اللي جنبه. جدا بسيطة، وما تحتاج انك تغير دينامو ولا اي شيء. هذه بنطة النحام نازلة على ايش؟ على هذا الخط الذهبي. بسيطة جدا جدا. بس